السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المهم جاتني فكرة أخرى لبالي، هي نقول لكم العنوان نعاودو، هي جمعوا، طبعا ماشي مع الناس الشرفة كما تيقولوا، الناس الطيبين اللي ما تيديروش هاد الفعايل، ولكن جمعوا الزبل نزناقيكم يا بو زبال. راكم عارفين هاد النوعية، مثلا تتلقاه الله اعلم بدارو واش نقية ولا مسخه، هذيك حياته هذيك دارو، ولكن الزنقة ديالو ولا الدرب ديالو ولا الشارع ديالو منين كيدوز مثلا يوميا راه مشترك بينه وبين عباد الله، بحال الدار اللي مشتركة مع العائلة، يعني خصو يحترم افراد العائلة. هكاك في الزنقة خصو يحترم الناس اللي كيدوزو معاه. راه تنشوف واحد المنظر هذيك ديال مثلا بنادم، راجل ولا بنت ولا ولد ولا مراة، كلا مثلا بيمو ولا كلا شيبس ولا كلا شي حاجة في l'emballage، تيقبط هذاك l'emballage وكيرميه هكا ورا ظهرو. تيشبه لي فاش العروسة كترمي ال bouquet de fleurs على صحاباتها في العرس اللي كتسالي كتكون خارجه، وبحال هكا كيديروا زعما راهم راميين شي حاجة دربح، زعما اللي راه حنا مستافدين منها واحد الثقة في النفس باش كيديروا هاد الفعلة هادي. انا ما فهمتش هاد البشر، والله ما فهمت. كندوز من واحد الشارع يوميا تقريبا وكنلقى هادوك اهل اش كي تيقولوا اصحاب النظافة، تلقى اصحاب النظافة كيشطبوا هذاك الشارع يوميا ويوميا عامر بالزبل. ما عرفتش انا الناس مساكن هادوك شنو ذنبهم، بغيت انا نعرف هادوك اصحاب النظافة شنو ذنبهم يوميا مساكن، قسما بالله الا شادين الشطابو تيشطبوا زنقه بزنقه والو هذاك الزبل ما كيتجمعش، تيعياو مساكن. شنو غاي دابا؟ هذا راه الشارع عباد الله، اش غيجمع فيه واش غادي يخلي؟ المهم انا عاودها يا بو زبل، وما ترميوش الزبل في زناقيكم وغير زناقيكم. اللي بنادم مشى للبحر تيكون البحر كيشعل كيسلط عليه بنادم، هاد النوعية هادي هاد بوزبال هادي كيرجع ديك البحر بحال الويل، بحال اللي مشاو له الهيوش، بحال اللي مشاو له ال cannibales، مشاو للجرده العمومية، الجرادي فنين تبارك الله عندنا في البلاد، تيمشيو تيرميو فيهم الزبل، كيرجعوا دوك الجرادي مساكن لا حول ولا قوة الا بالله. الزناقي كيرميو، الشارع راه ممكن يشوف شي وحدين، اقسم بالله الا كيشوف حداه تيشوف هذيك سله المهملات معلقه في شي poteau ولا في شي حيط ولا هذا، لا ما تيرميش فيها. شو تخيلوا الوقاحة فين وصلت، ما تيرميش فيها، لا عزيز عليه يرمي في الشارع في ال chantier. وتتلقى ديك النوع فاش كيجيو يهضروا وتيغلبك بالهضره، تتقول هذا راه واو، هذا السيد هذا شحال واعي شحال مثقف، يعني راه مذكورة في القران يقولون ما لا يفعلون، كبر مقتا، يعني هذاك راه واحد المقت، واحد الشر، واحد الخبث، يعني هذاك الشيء علاش ربي قال لك المنافقون في الدرك الاسفل من النار، كفس من الكفار لعنهم الله والمنافقون، حيت الهضرة في شكل تيدهشروا بنادم، واش فهمتي؟ والافعال لا علاقة، وراه هذا هو اخبث واشر المخلوقات في هذا البشر، طبعا ماشي الانس، ماشي الجن وماشي الحيوانات، ما كاين ما اخبث من البشر. لا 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 لا، تنفش تنجلس انا مع هاد النماذج تتسمعيه تتقول واو شحال واعي وشحال فاهم وشحال، تخرج معاه غير شي هكا، غير خريجة بسيطة، كتعرف الواقع ديالو انه لا علاقة، انه ما خصوش يعيش اصلا مع الانس، خصو يمشي لشي غابه مسخه ولا لشي كهف ولا لشي غار ويعيش فيه. والمهم وممنوع وحشومه حشومه حشومه، راه الناس مساكن تيباتوا سهرانين على النظافة، وتيجي بعوضة ديال بنادم وكأن شيئا لم يكن. ما فهمتش هادوك اللي تيقبطوا ويرميو ديك الزبل كيفاش شنو، واش عندهم بعدا عقلية حاشاكم، ولا عندهم شي حاجة واحدة اخرى بلا ما نسميها، فهموها نتوما، شي حاجة ديال الطواليت عندهم في ديك الراس، حيت التصرفات ديال الطواليت وديال القوادس وديال حاشاكم ما تجيه الغيرة لا على الزنقة لا على الشارع لا على. وتتلقاه في دارو راه جالس كيسيق وكيخمل هذا الا كان بعدا، الا كان فيه هاد الفايدة تيجمع دارو، تيحترم اللي معاه في الدار. ايوا المهم نعاودها، جمعوا زبلكم من الزناقي يا بوزبال، واللي معني بالامر راه غادي يحس بهذا العنوان. وسمحوا لي.